السلام عليكم. ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا رب كده دايما في خير وسعادة. قبل ما ابدأ معاكم احب اشكر كل حبايبي الجداد اللي شرفوني في القناة. اما بقى بالنسبة للوصفة الجميلة اللي قدام حضراتكم دي قد ايه سهلة وبسيطة واقتصادية وجميلة جدا. هي وصفة القراقيش بالجبنة او المخبوزات عامة بالجبنة بتبقى جميلة جدا. قد ايه هشة كده ومقرمشة وطعمها جميل جدا. الشكل رائع، الطعم أروع. إن شاء الله تجربوها بالطريقة دي وتنور رضاكم. يلا كده نبتدوا مع بعض. في طبق بقى وهنزل بمعلقة هرمية كده من الخميرة الفورية. هنزل عليها كمان بمعلقتين كبار كده من السكر. هقلبهم بقى كويس وهنزل عليهم بمج من مج الشاي العادي حليب دافي. ايا كان بقى حليب او ميه لازم تدفيها لان الجو بارد علشان كمان ايه الخميره تنشط معاكي. قلبتهم كلك كده في بعض. بعد كده رايحه اغطيهم واسيبهم بقى في حدود 10 دقايق او ربع ساعه كده لحد الخميره ما تنشط كده وتتفاعل معاكي وتبداي تستخدميها. بعد كده رايحه اجيب بقى كيلو من الدقيق المنخول. هنزل على الدقيق بمعلقتين كده من السمسم. هنزل كمان بمعلقتين من حبة البركة. ممكن تستبدلي السمسم وحبة البركة بينسون بشمر اللي انت حباه. هنزل كمان هنا بربع معلقة صغيرة من الملح. رايحة اقلب بقى المواد الجافة دي كلها مع بعضيها. هبدأ انزل على كيلو الدقيق بمج ونص من المادة الدهنية ايا كان بقى زيت سمنة خليط من الزيت على سمنة المتواجد عندك. هبدأ بقى أبس الدقيق بالمادة الدهنية لحد الدقيق ما يتشرب كده المادة الدهنية ويبقى بالشكل ده. معايا هنا بقى أي نوع جبنة أنت حباه أو متوفر عندك استخدميه، سواء رومي شيدر جبنة من جبنة العلب دي المتواجدة عندك استخدميها. كله بيدي طعم في منتهى الجمال. معايا قيمة مج كده من الجبنة. رايحة بقى أشربه كده للدقيق قبل ما أنزل بالحليب أو الخميرة. بعد كده هنزل بالخميرة بعد ما تفاعلت بالشكل اللي قدام حضراتكم ده. هنزل ده مج من الحليب زي ما حضراتكم شفتوا في الأول كده. وهبدأ بقى أشربه للدقيق لحد طبعا ما الاقي ان الدقيق محتاج حليب تاني. هبدأ بقى أزود تدريجيا. طبعا بعد ما عجنته بالشكل ده والكحكة عامة أو النواعم دي ما بتاخدش عجين كتير علشان ما تنشفش منك. الأول وآخر أخدت العجينة معايا بالمج بتاع الخميرة بكله مج ونص من الحليب. بقت بالشكل ده. أنا مش رايحة أسيبها تخمر ولا حاجة، أنا هشتغل فيها على طول. هبدأ بقى أفرد. طبعا أي شكل أنت حباه اعمليه. هبدأ أفرد كده ورايحة أجيب بقى هقطعه من القطاعات اللي قدام حضراتكم دي. وهبدأ أعمل الشكل اللي قدام حضراتكم ده. قطعي زي ما انت نجوم، قطعي قلوب، قطعي مثلثات، اللي انت حابة تقطعيه قطعيه. قطعت حبة بالشكل اللي حضراتكم شفتوه ده وحبة بالشكل ده. ما بتاخدش معاكي 10 دقايق وبتكوني مخلصاها. طبعا بعد ما خلصتها تقطيع بالشكل اللي قدام حضراتكم ده على صينية بقى من اللي بتدخل الفرن بترصي كله مرة واحدة بالشكل ده. شايفين بسم الله ما شاء الله جميل جدا. شايفين بسم الله ما شاء الله قطعت معايا كتير قوي بالشكل اللي قدام حضراتكم ده. بعد ما خلصتهم بقى تقطيع بالشكل ده غطيتهم وسبتهم لحد كده حجمهم متضاعف، يعني في حدود 10 دقايق مش اكتر من كده. في الوقت ده بقى انا مسخنة الفرن، فرن الغاز العادي خالص. سخنته وهديته وبدأت اسوي فيه. لو هتسوي في فرن البوتاجاز على درجة حرارة 200 على الرف الاوسط مع المتابعة بتطلع معاكي بالجمال ده. شايفين بسم الله ما شاء الله جميلة جدا. ريحتها كانت قلبة البيت كله. الطعم رائع، الشكل رائع. ان شاء الله تجربوها وتنور رضاكم. قد ايه سهلة واقتصادية وجميلة وطعمها لذيذ جدا. حبايبي يا رب اكون فدتكم بمعلومة. ولو وصلتوا لحد هنا ما تنسوش اللايك. والسلام عليكم.